يا صباح الخير على اخواتي الكويرة في كل مكان. اهلا بكم اصدقائي في فيديو جديد، فيديو عن الاخبار اليوميه اللي بنتكلم عنه، عن الاخبار المحليه والعالميه. بس لو انت جديد معانا في القناه ما تنساش تعمل لايك واشتراك للقناه وشير للقناه عشان نقدر نكبر ونعوكم. يلا بينا نبدا عشان ما اطولش عليك. اول خبر معانا، الاهلي تعادل مع مودرن سبورت 2-2 في افتتاحيه الدوري العام. الكابتن محمد يوسف وقع عقوبه ماليه على اللاعبين. انتقادات لاذاعه لعدد كبير من لاعبي النادي الاهلي على ابرزهم تريزيجيه وقفشه، وانتقادات كبيره جدا لريبيرو مدرب النادي الاهلي بسبب عدم اشراك اليو ديانج. الكابتن طارق سليمان يحمل مصطفى شوبير مسؤولية الهدفين. محليا أيضا الإسماعيلي يتعادل مع بتروجيت بدون أهداف. سموحة يتعادل مع طلائع الجيش 1-1. وزد يفوز على المقاولون العرب 2-0. ونروح للأخبار العالمية. داروين نونيز يوقع رسميا للهلال السعودي. أشرف حكيمي في مقابلة صحفية عن البالندور: أنا أستحق البالندور، فأنا قدمت الكثير من التمريرات الحاسمة وأنا في مركز الدفاع. ودوناروما ما زال مفضل الانتقال لمانشستر يونايتد. والنصر السعودي يبدأ مفاوضاته رسميا للتعاقد مع كينجسلي كومان بعد ما قام بالتعاقد رسميا مع إنيجو مارتينيز. ليفربول يواجه كريستال بالاس الساعة 5 مساء في مباراة الدرع الخيرية. والبين سبورت تعلق الكابتن عصام الشوالي معلقا للمباراة. بكده تكون انتهت أخبار النهاردة يا أصدقائي. أتمنى تشاركنا برأيك وتتوقع لنا نتيجة مباراة ليفربول وكريستال بالاس، وايه في رايك الاسباب اللي ادت لتعادل النادي الاهلي في بدايه الدوري. هتمنى تشاركونا برايكم في الكومنتات، تعملوا لايك للفيديو واشتراك للقناه، والسلام عليكم.